هنروح اول حاجة عند الكنز بتاع اي نجار او حتى هاوي، كرتونة او صندوق السدايب. نطلع شوية سدايب من الكونتر، حاجة بتاعت 2 سنتي في 2 سنتي. نرجع للبنك ونختار بقى اللي نفس السماكة، هنفرزهم يعني. تمام كده، دول مش عايزينهم. اول حاجة بقى بنختار شكل جنب الفانوس، برصص الخشب وبحاول اوصل لشكل تقليدي، يعني ده كده شكل مناسب. نحدد بقى ونعلم علامات على الخشب فوق وتحت على كل السدايب. وبالمنشار بقى العادي اليدوي هنقص اطراف السدايب اللي علمناها. تمام جدا لحد كده. عايزين بقى نعشق الجزئين دول في بعض، النص على النص. بالكتر نعلم، بالقلم نحدد، وبالمنشار نقص، وبالأزميل نشيل وننظف. ونكرر بقى في السدابة التانية. تمام، ركبوا على بعض بنفس بقى الطريقة. هنعمل السدابة اللي فوق. نبدأ بقى نغري ونركب السدايب في بعض، وهنسيبها تنشف شوية. كده بقت ماسكة في بعض زي الفل. وعملت واحدة كمان، وواحدة تالتة، وواحدة رابعة. تمام. قطعة خشب بقى مربعة بالشكل ده، وهنعمل فيها ثقب في النص، وهنعرف ليه قدام. ونبدأ بقى نركب أجناب الفانوس اللي عملناها في البلوكة. تقدر طبعا تستعمل المسامير البورما أو الكوايل أو الأعواد الاسطوانية، المسامير العادية براحتك خالص. نثبت البلوكة ونبدأ بقى نعمل الثقب بالشنيور. نحط الغيرة، نثبت الجنب مكانه، نحط الكويلة وندق عليها ونسيبها تنشف. وبنفس الطريقة هركب الثلاث أركان بتوع الفانوس بنفس ذات نفس الطريقة، وهسيبه ينشف. بعد كده بقى قست المسافة دي، اتأكدت كويس، وقصت لها سدايب مناسبة. هركبها بنفس الطريقة وارجع لكم. بعد ما ركبنا العوارض اللي فوق، هنبدأ نقص الكوايل الزيادة. خطوات عمل الفانوس دي هي نفسها الخطوات اللي كنا بنعمل بيها الفانوس واحنا صغيرين، مع استبدال بعض الخامات اللي ما بقتش موجودة بخامات أحدث، يعني الغيرة مكان الكلة، مسدس الشمع بدل العجينة، الكوايل بدل المسمار والشاكوش. على الذكريات اللي مش عارفين نبدلها. المهم بنفس الطريقة هنركب عوارض صغيرة هنا تحت كده، وناخد برضو القياسات ونركب له دعامات، وهنقفل كله. ومفيش بقى داعي نكرر انك ممكن بدل الكوايل تستعمل المسامير البورم او العادية، ونخش على التشطيب والتقفيل. وهنحتاج ليه اي ورق ملون، شريط ستان، مقص، ومسدس الشمع. نبدأ بقى نقص الورق اللي هنغلف بيه الفانوس حسب مقاس الفانوس نفسه. ده ورق تغليف بس ستان او قماش يعني، لاني ما لقيتش ورق سلوفان بتاع زمان. هبدأ بقى اوسطنه والزقه في وش من وشوش الفانوس، الزق بمسدس الشمع واقص الزيادة بالمقص. وبالنسبة بقى لمقاسات الفانوس، هتلاقي في اخر الفيديو صورة فيها كل مقاسات الفانوس. بعد كده بورق لون تاني هقفل وش تاني، وهكذا بقى همشي على الفانوس وش ووش، حته وحته، هلون الفانوس كله. اطراف بقى الفانوس هيبقى شكلها مش تمام، فبنغطيها كويس بشريط الستان.
بعد كده بقى لمبة بدويل وسلك، وعملت فيها عقدة كمان، شغل على قديمه، ولفيت طرف السلك بشكرتون عشان اعديه من البلوك اللي قلت لكم من بدري هنعمل فيها ثقب، وهتعرفوا ليه. عرفتوا؟ نعدي السلك ونقول بقى ملاحظة للناس اللي نفسها تعلق وتقول ان اللمبة هتولع في القماشة والفانوس. اللمبة دي LED LED 5 واط فقط، لا بتسخن ولا بتقول يا عيني، وهيكون في مسافة بينها وبين القماش، والفانوس معروض في الهواء، فان شاء الله ما تقلقوش مفيش اي خطورة. هسحب بقى السلك لحد ما تدخل اللمبة ونشد، هوب ثبتت مكانها. نحط الفيشة ونستدعي الذكريات. الفيديو ده مش معمول عشانكم، ده معمول عشاني، عشان الذكريات، عشان جيل التمانينات والتسعينات، بكار وفطوطة وبوجي وطمطم وعمو فؤاد. الفيديو ده لكل واحد وحشه انه يرجع صغير ويعيش رمضان باحساسه اللي ما بقاش موجود. على وجع القلب. فيديو اخر عكنانه الصراحه، ما اعرفش ايه اللي انا بقوله ده. لو الفيديو لمسك او فكرك باي حاجه وحشتك، ما تنساش تعمل لنا لايك ونوصل الفيديو ده لعدد فلكي من اللايكات. جيل الثمانينات والتسعينات عايزهم يظهروا بقى، وانتوا عارفين احنا مش بنطلب منكم الاشتراك في القناه الا لو الفيديو عجبكم، وكالعاده مش هوصيكم على اللايك والشير، وان شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم.